وصلى الله على سيدنا محمد رسول الله إمام الصائبين الصابرين. أيها الإخوة المسلمون وزملائي الأحباء، إن لله تعالى علينا نعما عظيمة لا نحصيها، وأجلها وأكبرها نعمة الإسلام التي اختص الله بها من شاء من عباده، وحرم منها من شاء بحكمته، وهو أحكم الحاكمين. ولقد كتب الله صيام شهر رمضان وجعله أحد أركان الإسلام قائلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ناداهم بلفظ الإيمان ليحرك فيهم مشاعر الطاعة ويزكي قلوبهم في جذوة الإيمان. وقد نبه تعالى إلى أن الصوم له فوائد جليلة ومزايا حميدة غفل عنها الجاهلون وعرف أسرارها العالمون. فالصوم يربي في الإنسان ملكة التقوى ويعبده على الخضوع والعبودية لله رب العالمين. والصوم يهذب النفس البشرية بما يغرسه فيها من خشية الله عز وجل ومراقبته في السر والعلن. والصوم يعبد الإنسان على حب الإحسان ويجعل منه إنسانا رقيق القلب طيب النفس يحس بإحسان الفقير ويمد إليه يد المساعدة والعون فيمسح دمعة البائس ويزيل كربة المسكين. أصدقائي وزملائي، إن الله جل وعلا خص بالصيام شهر رمضان المبارك تذكيرا للمؤمنين بالنعمة العظمى عليهم، وهي نعمة نزول القرآن الموصل إلى طريق الجنان. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فهذا الشهر الكريم غرة بيضاء في جبين الشهور العربية وجوهرة تتلألأ في عنق السنة الهجرية. شهر كله نور وشهر نزل فيه النور. وكم من غافل وكم من مقصر وكم من متهاون وكم جاء عليهم شهر رمضان